نحن مستعدين للقتال. هذه طفلة خلاها صغيرة. جاي باش نتبرع على بقطر الدم هذيك اللي قادر عليه انا باش نعاون بلادي وباش نعاون تونس وباش نعاون خياني اللي جايين لبلادنا من اوروب من اي بلاص من انحاء العالم جايين بلادنا يتفسحوا ويحوسوا. انا جاي باش نتبرع لهم بقطرة الدم وان شاء الله ربي يشفيهم. حماد الحما يا حماد الحما ألموا ألموا لمجد الزمن لقد صرخت في عروقنا الدماء نموت نموت ويحيى الوطن إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر. جاي هذوما اللي ماشيين يتبعوا في التواجهات معناتها هذوما الخايبين علاش ما يمشوش يعملوا حاجه تصلح لهم هما تصلح لبلادهم معناتها سي با لوجيك اللي يعملوا فيه ماهوش ما يدخلش العقل معناتها حتى كي تلاوش غيزون علاش يعملوا عليها علاش يعملوا هكاك ما تلقاهاش. ان شاء الله شمعه تونس ديما تقعد تضوي ان شاء الله شمعه تونس ما تطفاش ونتحنوا عليهم يعني هما كانوا ضيوف عندنا كل حشومه انا حسيتها نعرفش كل حشمه جايين عباد معناتها تحوس مساكن الله اعلم هما جايبين في يدهم الياسمين والورد واحنا عطيناهم الكرفوش سي مالوغ على غالب. Je m'appelle Abi Bakker, je suis Hollandais, je fais un déplacement professionnel au Tunisie et je viens témoigner mes douleurs avec le peuple tunisien. Je me sens pas ciblée. C'est pour ça que je suis venue déjà pour la manifestation parce que comme je suis résidente à Tunis, j'ai ressenti que c'est aussi important pour moi en tant que résidente étrangère que je viens et que j'assiste. Qu'est-ce qui va changer ?